أهلا بكم يا جماعة، مستعدين؟ النهاردة إحنا قدامنا فرصة ممتازة عشان نراجع سوا شوية ملاحظات إكلينيكية متجمعة ومترتبة بعناية شديدة جدا. الورق اللي هنذاكره مع بعض ده هيخلينا نفهم كل تفصيله عن لغط القلب، أو اللي بنسميه الهارت ميرمرز. جهزوا نفسكم لأننا هنمشي خطوة بخطوة في الملاحظات دي، ومش هنسيب أي معلومة غير لما نفهمها ونستوعبها كويس جدا. تمام، خلونا ندخل في الموضوع على طول. رحلتنا النهاردة متقسمة ل5 أجزاء سريع: المفهوم والأساسيات، أدوات الوصف، الأسباب الانقباضية، الأسباب الانبساطية، وأخيرا اللغط المستمر. يلا بينا. القسم الأول لغط القلب، المفهوم والأساسيات. طب إيه هو لغط القلب أصلاً؟ التعريف الطبي للموضوع ده ببساطة هو إن في سريان دم مضطرب ومش طبيعي أو abnormal turbulent blood flow جوه القلب نفسه أو في الأوعية الدموية المحيطة بيه. عبارة سريان دم مضطرب دي هي الكلمة السرية هنا، يعني الدم المفروض يمشي في مساره بنعومة وانسيابية، ولما بيحصل اضطراب أو خبط بنسمع اللغط ده. دلوقتي إيه اللي يشد الانتباه بجد في النقطتين دول؟ أولاً إن في علاقة ضعيفة شوية بين درجة اللغط أو الجريد بتاعه وبين شدة الحالة الإكلينيكية للمريض، يعني مش دايماً الصوت العالي معناه إن الحالة أخطر، مش شرط خالص. وتاني حاجة، ودي معلومة تطمن جدا، إن الجراوي الصغيرين ممكن يجي لهم حاجة اسمها لغط البريء أو innocent puppy heart murmurs، والمفاجأة ده بيختفي لوحده تماما لما بيوصلوا العمر 4 شهور. القسم الثاني أدوات وصف لغط القلب. طيب، إزاي بنحدد نوع اللغط ده؟ الملاحظات بتقول إن عندنا أداتين أساسيتين عشان نكتشف ونوصف بيهم المشكلة. الأداة الأولى هي المكان أو اللوكيشن، والأداة التانية واللي تعتبر مصيرية جدا هي التوقيت أو التايمينج. لازم نحدد اللغط ده بيحصل إمتى بالظبط. هل هو سيستوليك يعني بيحصل وقت انقباض القلب، ولا دايستوليك وقت الانبساط، ولا كونتينيوس يعني مستمر وما بيقفش؟ زي ما بنقول دايما التوقيت هو مفتاح التشخيص. خلينا ننقل للقسم الثالث ونشوف الكلام ده بيبني بعضه ازاي. اللغط الانقباضي وأسبابه، السيستوليك ميرمرز. الأسباب الرئيسية لغدة الانقباض واضحة ومحددة. دي بتحصل يا إما بسبب ضيق أو ستينوزس في الصمام الرئوي والأورطي، أو على العكس تماماً بتحصل بسبب ارتجاع أو ريجرجيتيشن في الصمام ثلاثي الشرفات والمترالي. يعني ببساطة المشكلة إما طريق ضيق الدم بيعافر عشان يعدي منه، أو باب ما بيقفلش كويس والدم بيرجع منه تاني. هنا الملاحظات بتقسم اللغط الانقباضي لنوعين. أول نوع هو الهولو سيستوليك. كلمة هولو هنا معناها كلي أو طوال، وده معناه حرفياً إن اللغط ده بنسمعه طوال فترة الانقباض من أولها لآخرها من غير ما يقطع لحظة. طب إيه اللي بيعمل اللغط المستمر طول فترة الانقباض ده؟ التفسير الإكلينيكي بيوضح إن ده بيحصل بشكل أساسي مع الارتجاع. يعني ارتجاع الصمام المترالي بيحصل بسبب مشاكل زي الاندوكارديوزس أو الديجنريشن أو الديسبليجيا. أما الارتجاع في الصمام ثلاثي الشرفات أو الترايكاسبيد فبيحصل تحديداً بسبب الديسبليزيا. عشان كده لازم ناخد بالنا من تحذير مهم جدا. النقطة الجوهرية هنا هي التبعات بتاع الارتجاع ده. لما بيحصل تسريب أو ليكج للدم، القلب ما بيقفش يتفرج، كرد فعل بيحاول يضخ دم أكتر عشان يعوض النقص ده، وده بيؤدي لتغير في شكل عضلة القلب بنسميه التضخم اللامركزي أو eccentric hypertrophy. وللأسف الشديد المجهود الزيادة ده بيزود جدا خطر حدوث الفشل القلبي أو ال CHF وكمان ال DCM. الملاحظات كمان بتضيف أسباب تانية للهولوسيستوليك زي عيب الحاجز البطيني أو الفنتريكولار سيبتال ديفكت. والمعلومة دي بجد شيقة جدا. العيب ده بيعتبر أشهر عيب قلبي خلقي في كل الفصائل ما عدا الكلاب، استثناء غريب ومميز بصراحة. السبب الأخير في المجموعة دي هو عيب الحاجز الأذيني أو الاتريال سيبتال ديفكت. على الناحية التانية عندنا نوع التاني من اللغط الانقباضي وهو لغط الطرد أو ejection systolic. على عكس الارتجاع اللي لسه متكلمين عنه، ده بيحصل بسبب الضيق، تحديداً ضيق الصمام الأورطي أو الرئوي، أو بسبب الاتريال septal defect، بس في حالة واحدة، لما يكون موجود عند قاعدة القلب أو الهارت بيس. القسم الرابع اللغط الانبساطي وأسبابه، الدايستوليك ميرمرز. في المرحلة دي من دورة القلب الأسباب بتتعكس. اللغط الانبساطي بيحصل بسبب ارتجاع الصمام الرئوي والأورطي أو بسبب ضيق الصمام المترالي وثلاثي الشرفات. لكن لو ركزنا شوية هنلاقي إن أشهر حاجة على الإطلاق بتعمل اللغط الانبساطي هي الارتجاع الأورطي أو الأيورتيك ريجورجيتيشن. دي معلومة أساسية لا يمكن تتنسي. وده بيوضح ببراعة إزاي الطب البيطري مليان مفاجآت مذهلة. في ملحوظة مهمة جدا بتأكد إن بالرغم من إن الارتجاع الأورطي هو الأشهر، إلا إنه بشكل مبهر مش بيأثر خالص على الأداء الرياضي للخيول. متخيلين؟ الخيل يقدر يجري وينافس بكفاءة عالية جدا رغم وجود المشكلة دي. سبحان الله فعلا. القسم الخامس والأخير، اللغط المستمر
أو الكونتينيوس ميرمرز. المسبب الرئيسي للغط اللي ما بيقفش ده هو القناة الشريانية المفتوحة أو البيتنت داكتس ارتريوسس، والمميز جدا في الحالة دي هو الصوت اللي بيعمله الغط. الصوت بيكون أشبه بصوت التروس أو المكنة بالظبط، عشان كده بيسموه ماشينري ميرمر. ده صوت فريد من نوعه وبيسهل جدا عملية التشخيص. بعد ما استعرضنا كل الملاحظات المهمة دي، خلونا نختم بسؤال حيوي نفكر فيه سوا. لو كنا في العيادة وسمعنا صوت لغط مستمر شبه المكنة في حالة إكلينيكية جديدة، إيه المفروض يكون توجهنا التشخيص الفوري؟ الإجابة دلوقتي أكيد بقت واضحة من الورق اللي ذكرناه مع بعض. أتمنى تكون مراجعتنا دي بسطت الأمور وخلتها أسهل في الفهم. شكراً ليكم وتركيزكم، ودايماً خلوا عندكم شغف وفضول للتعلم أكتر. يا هلا بيكم، خلينا ندخل في الموضوع على طول. النهاردة إحنا قدام كنز بجد. متخيلين إننا بنقلب في ورق وملاحظات إكلينيكية مكتوبة بخط الإيد لطالب طب بيطري من الأوائل. المراجعة دي بتعتبر دليل فحص صمامات ولغط القلب في الحيوانات. الورق ده متسخطن بطريقة رهيبة، بيربط التشريح المعقد بالشغل العملي اللي بنعمله بإيدينا كل يوم خطوة بخطوة وبطريقة مستحيل تتنسي. الخريطة بتاعتنا هتمشي إزاي؟ عندنا 4 محطات سريعة. رقم 1 تحديد المكان والشدة. 2 القواعد الأساسية لأماكن الصمامات. 3 الناحية الشمال أو اللي بنسميها بام 345. وأخيراً رقم 4 الناحية اليمين أو تريت 43. نبدأ بأول محطة معانا، تحديد مكان وشدة لغطة القلب. دلوقتي عشان نحدد مكان لغة القلب أو الميرمر بدقة، السر كله في إننا نلاقي حاجة اسمها ال PMI أو نقطة أقصى الشدة للصوت. دي نقطة البداية بتاعتنا، وبمجرد ما بنحط السماعة عليها هي اللي بتوجهنا وتقول لنا إحنا محتاجين نركز فحصنا على الناحية الشمال ولا الناحية اليمين من الحيوان. لو بصينا للتفاصيل أكتر هنلاقي إن على الناحية الشمال وتحديداً عند قاعدة القلب بنقدر نسمع الصمامات الهلالية، وعند قمة القلب بنسمع الصمام المترالي. أما بقى لو رحنا وركزنا على الناحية اليمين فاللي هيتسمع معانا بوضوح هو الصمام ثلاثي الشرفات أو الترايكاسبيد. وعشان نقيم شدة اللغط ده بشكل صح بنستخدم مقياس ثابت من 1 ل6. ليه التوحيد ده مهم؟ عشان بكل بساطة بيخلي دكاترة البيطريين في أي مكان في العالم يتكلموا لغة واحدة وما يبقاش في أي لخبطة وإحنا بنشخص أو بنتابع الحالات. ندخل على النقطة التانية، القاعدة الأساسية لأماكن الصمامات. الخلاصة بقى في المقارنة دي، ركزوا معايا. عند قاعدة القلب هنسمع الصمامين البالمونري والإيورتيك، لكن عند قمة القلب الصوت اللي بيبقى واضح هو بتاع المترون والترايكاسبيد. التقسيمة الثنائية البسيطة دي بتوفر علينا وقت ومجهود كبير جدا وإحنا شغالين في الفحص. المحطة الثالثة الناحية الشمال أو البيم 345. الباسورد بتاعنا هنا كلمة السر اللي هتسهل علينا الدنيا كلها هي PAM 354. وسط زحمة العيادة والحيوان اللي مش بيبطل حركة، دي مش مجرد حروف وأرقام عادية، دي خريطة ذهنية سريعة بتلزق في الدماغ ومستحيل تتنسي عشان نحدد بيها أماكن الصمامات على الناحية الشمال بمنتهى الدقة. خلينا نفك الشفرة دي مع بعض. حرف ال P هنا بيمثل الصمام الرئوي أو البالمونري، وده بنقدر نسمعه بأعلى وأوضح صوت في الناحية الشمال بين المسافة الضلعية الثانية والرابعة، ولو عايزين الدقة بالظبط يبقى عند المسافة الضلعية الثالثة. نكمل بقى مع حرف ال A وهو الصمام الأورطي. ده بنسمعه في الناحية الشمال بين المسافة الضلعية الثانية والخامسة أو عند مدخل الصدر كده جنب القصبة الهوائية. وبرضه لو عايزين نجيب مكانه بالملي هيكون عند المسافة الضلعية الرابعة. ونوصل لحرف الأم اللي هو الصمام المترالي. ده مكانه بيكون راجع لورا شوية في الناحية الشمال بين المسافة الضلعية ال5 وال6، وبالتحديد عند المسافة الضلعية ال5. وخدوا بالكم من الملاحظة دي كويس، إكلينيكياً اللغط أو الميرمر في الصمام ده مشهور جداً جداً في القطط، ودي معلومة حرفياً لا غنى عنها. المحطة الرابعة والأخيرة معانا الناحية اليمين تراي 34. المفتاح التاني بتاعنا هو تراي 34. زي ما عملنا بالظبط في الناحية الشمال، دي كلمة السر اللي بتخلي الفحص على الناحية اليمين سريع دقيق ومن غير أي مجال للخبطة. الصمام ثلاثي الشرفات أو الترايكاسبيد ده بنسمعه بشكل أساسي من المسافة الضلعية الثالثة للرابعة، بس خدوا بالكم في حالات كده نادرة ومش شائعة قوي ممكن نسمعه راجع لورا شوية بين المسافة الضلعية ال5 وال6 على اليمين. وعشان نختم المراجعة اللذيذة دي هسيبكم مع سؤال إكلينيكي مهم جدا. إيه تاني ممكن نسمعه وإحنا بنفحص الناحية اليمين؟ الإجابة هي صوت عيب الحاجز البطيني أو الventricular septal defect.
المعلومة دي بتفتح لنا باب كبير عشان نتعمق ونفهم أكتر أسرار أصوات القلب المعقدة ونجيب التشخيص الصح. بحر أمراض القلب مليان مفاجآت. يا ترى إيه الصوت اللي هتكتشفوه وتسمعوه بودنكم في الفحص الجاي؟ أهلا بيكم في الشرح بتاعنا النهاردة. بصوا، إحنا النهاردة هنفكك طلاسم التخطيط الصوتي للقلب والديناميكا الدموية، وهنعمل ده من خلال شوية ملاحظات دراسية طبية ومكتوبة بخط اليد ومتلونة ومترتبة بشكل يفتح النفس جدا على الفهم والتركيز. يلا بينا. الشرح هيتكون من 4 أجزاء أساسية. هنبدأ بتعريفات سريعة، وبعدين هنشوف التخطيط الطبيعي للقلب، وبعدها هندخل في الأشكال الهندسية للغط، وهنختم بترددات الصوت. طيب خلينا ندخل في الجزء الأول من النوتس بتاعتنا. إيه هو بقى التخطيط الصوتي للقلب أو PCG؟ وبيسجل إيه بالظبط؟ PCG ده عامل زي مترجم عبقري، بياخد أصوات واهتزازات القلب ويحولها لأشكال هندسية نقدر نشوفها بعينينا. التحول ده بيكشف لنا حرفياً كل تفصيلة في حركة الدم جوه الصمامات، والميزة الخطيرة هنا هي الدقة العالية جداً في التسجيل. نيجي بقى للجزء الثاني في ملاحظاتنا، وهو التخطيط الطبيعي للقلب. طبيعي جدا عشان نقدر نلقط أي مشكلة أو لغط لازم الأول نكون حافظين شكل القلب السليم عامل إزاي. بصوا على المسافات دي في الرسمة. الصوت الأول S1 بيحصل لما تقفل الصمامات الميترالية وسلافية الشرفات، وده إعلان بداية الانقباض. والصوت التاني S2 بيحصل مع قفل الصمامات الأورطية والرئوية عشان يبدأ الانبساط. الملاحظة الجوهرية هنا بقى إن المسافة اللي بينهم صامتة تماماً، مفيش أي لغط. وبالنسبة للأصوات الثالث والرابع، دول بنقيسهم كوقت بس على الرسم، لكن مستحيل نسمعهم في القلب السليم. ندخل بقى في الجزء الثالث والأهم، أشكال الغلط وتطبيقاتها. هنا بقى الهندسة بتاعت التخطيط الصوتي بتبين عظمتها بجد لما نبدأ نحلل ال5 أشكال المميزة للغلط القلب. الأشكال الهندسية دي مش مجرد شخبطة، لأ، دي انعكاس دقيق ومبهر لحاجتين أساسيتين: فرق الضغط وسرعة تدفق الدم جوه القلب. أول شكل بنشوفه هو الهضبة، أو اللي بنسميه اللغط الانقباضي الشامل. شايفين الخط الثابت ده؟ ده بيستمر بنفس قوة الشدة الصوتية من أول S1 لحد ما يخبط في S2 بالظبط، من غير ما يقل ولا يزيد. طيب الهضبة دي بتحصل ليه أساساً؟ التفسير ببساطة إن في فرق ضغط ضخم ومستمر بيزق الدم من غرفة ضغطها عالي لغرفة ضغطها واطي، وده شغال طول فترة الانقباض. ده بنشوفه فين؟ في حالات كلاسيكية زي ارتجاع الصمام المترالي أو ارتجاع الصمام ثلاثي الشرفات، وكمان لو في عيب في الحاجز البطيني. الشكل التاني بقى شكل ماسي وأنيق جداً. الصوت فيه بيبدأ هادي ويتصاعد لحد ما يوصل لقمته في نص الانقباض، وبعدين يرجع يهبط ويقل بالتدريج قبل S2. الشكل الماسي ده بيمشي ورا سرعة الدم زي الظل. السرعة بتزيد نتيجة انقباض بطيني قوي بيعافر عشان يضخ الدم من خلال صمام ضيق، فبيعمل دوامات عنيفة زي ما بيحصل بالظبط في اللغط الطرد في حالات دي الصمام الأوروطي أو الرئوي. التكوين الثالث عندنا في النوتس هو اللغط المتناقص. زي ما احنا شايفين في المنحنى النازل ده، بيبدأ بأعلى وأقوى شدة صوتية ممكنة، وبعدين يتلاشى بالتدريج كأنه بيختفي تماماً. الفكرة هنا إن فرق الضغط في البداية بيكون جبار ومهول، بس مع الوقت الضغط بيتوازن وتدفق الدم بيقل. أشهر وأوضح مثال لده هو ارتجاع الصمام الأورطي، وده بيحصل فوراً بعد S2 في فترة الانبساط، وقت ما الدم بيرجع يقع تاني جوه البطين الأيسر وهو بيتملي. نروح للشكل الرابع، وده غريب شوية. بيبدأ بذبذبات بسيطة أو صوت غليظ في نص الانبساط، وفجأة من غير مقدمات تلاقي الذبذبات دي نطت وعملت قمة قوية جداً قبل S1 مباشرة. القفزة المفاجئة دي بنسميها التوقيع الصوتي لانقباض الأذين أو الاتريال كيك. الأذين هنا بيحاول يزق آخر حبة دم بالعافية من خلال صمام ضيق، وده المثال الكلاسيكي اللي بنشوفه دايماً في حالات ضيق الصمام المترالي. آخر شكل هندسي معانا للغط هو لغط الآلة المستمر. الصوت هنا ما بيعترفش بحدود، بيتجاهل S2 تماماً وبيفضل مكمل وممتد طول فترة الانقباض والانبساط من غير ما يقطع. الصوت اللي شغال زي المكنة ده معناه إن في فرق ضغط مستمر وشغال طول الوقت، وده بسبب وجود وصلة أو اتصال مش طبيعي، زي حالة القناة الشريانية المفتوحة كده. الدم بيفضل يتدفق من الأورطة للشريان الرئوي بشكل متواصل وبدون توقف نهائياً. وصلنا للجزء الرابع والأخير. عشان نقفل الملاحظات دي صح ونبقى فهمنا الصورة كاملة، لازم نتكلم عن جودة الصوت وتردده.
تردد الصوت اللي بنسمعه مش عشوائي خالص، ده محكوم بقوانين فيزياء صارمة جدا، وهي سرعة تدفق الدم وحجم الانحدار في فرق الضغط. هم دول اللي بيحددوا الصوت هيطلع عامل ازاي. بصوا على المقارنة اللذيذة دي هنا. الأصوات اللي ترددها عالي ومسرسعة بتنتج عن سرعة مرعبة وفرق ضغط مهول زي دي الأورطة أو ارتجاع المترالي. أما الأصوات الغليظة اللي ترددها واطي فدي بتيجي من تدفق دم أبطأ من خلال صمام ضيق وقت الانبساط، زي ما بنشوف في حالات ضيق المترالي. طيب لو كان التخطيط الصوتي بيقدر يترجم الأسرار دي كلها لهندسة مرئية بالدقة العالية دي، تفتكروا إيه هي الحالات الأذنية الخفية التانية اللي ممكن نكتشفها من التغيرات الهندسية دي قبل حتى ما أول نبضة تتسجل؟ بصراحة ده سؤال يخلي الواحد دايما متحمس إنه يفضل يدور ويتعلم أكتر عن ميكانيكية القلب.